عيني شلون صحتكم؟ خل اضحككم لو شلوني حسام شردوا حسام الا شوية شردوا جام خان الزين 5000 اشتريتها، قلبت الدنيا اليوم. اليوم رحت ويا صاحبي، والله طالع ويا صاحبته، رحت وياه جايبه قرايبه كلها تقلب. اني الله الله حسام السترة الزينة، نوب السترة سمول ومتشتف بيها. بس قالوا لي شنو هاي الكليات؟ شردوا شردوا، هاي الشباب غير مستوية. وعلي شوف هاي اللقطة سويتها اني، صدق نسيت اقول لكم، وطلعت ويا هاي عود حكيت وياها عود، يعني الشمس قوية حرامات مغيمة خرب الأمة فشلت. حتى قال لي لابس مناظر، هي وين الشمس؟ قلت له ما دا اقدر، انا كل ما اطلع لازم مناظر. سويت هاي الفقرة، شايفين هاي الفقرة وتتقلب الله، وهي 5000 بجيبي حرام بالحرام. قلت له دير بالك تعزمهن، دير بالك 5 لا 2 فلافل ما يجيبن. تقلبت اليوم كلش وخربت من الضحك. فد لقطات هناك هاي الشباب المستوية كلها مشنجين، هالعضلة شنزين كلها مشنجين، والنظرات والخزرات. انا قضيت ضحك حرام اطلع صخلة. والعباس رحت وياها شبعت قهر. اسبوع كنت واحد وياها ما لك شغلة، وجبت صاحبتها ملكة مال جمال العالم وشرد طلعت صخلة تحكي وياها كله معلق، خربت من الضحك هيك كلها. okay باوع تقول لي لهنا وكافي، وايد ضحكت وانا ما اعرفك. قلت على وش تضحك؟ شنو قابل قدامك قرود احنا؟ okay شردوا قلبت اليوم، اليوم كلش فرحان. بس انا جيت والله طبيت حتى على البيت تقلبت. انا ما طبيت امي قالت لي مؤت الكرفك، ظل بهالسوالفك، لا زواج لا تشتغل شغل بيه خير. قلت لي ما دا اقدر، ما دا اقدر، ما دا استطيع، ترى اسوي مقطع انزله ما اقدر، ما اقدر، كلش مرتبط علاقتي بالفيس. قلت له وبالعلاقات العامة شردوا سترة زينة يعني المناظر 5000. شلون حسام رسام الا شوي ايش رد؟